سلام البنات، واش اخباركم؟ ونتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفيديو جديد في قناتي وقناتكم كويزين ونضال. والفيديو ديال اليوم ماشي وصفه ماشي طبخ، غادي يكون فيديو ديال مشتريات غنشارك معكم اشنو خديت من ايكيا. وهاد يعني هادشي اللي كتشوف، هاد المناظر اللي كتشوفوا دابا، فهذا كانت خريجه كانوا داروها ليكول النضال، فكانوا يعني هكذا داروا لهم زودياك في لاسيل. بصراحه كان نهار زوين، وقلت ندير لكم هذا المقيطع تشوفوا شويه هاد الخضوره وتشوفوا الماء، وغادي نرجعوا للفيديو ديالنا اللي هو كما قلت لكم مشتريات من ايكيا. وبصراحه تفاجأت بهاد الايكيا اللي مشيت ليها. صراحه ما لقيتش بزاف ديال الحوايج وصافي، وتقديت داكشي اللي لقيت، ومن بعد عاد كومونديت في لو سيت ديالهم وجابوا لي كلشي حتى الدار، ولكن كانت واحد المفاجاه. المهم غادي نخليكم تشوفوا الفيديو وتشوفوا شنو خديت وفرجه ممتعه. اذا على بركه الله فغادي نبدا. فخديت هاد السوبله هادي نو لقيت هنا وحده في الدار، ولكن كانت مكرسه شويه، فيها شويه ديال المهم قديمه وفيها شويه ديال الصدى من التحت. هادي كتعجبني، كتكون حدا البوطه، كنحطها حدا البوطه هكذا. الا هزيت شي حاجه هكا طنجره ولا شي حاجه مقله سخونه كنحطها فوق منها باش ما نحطهاش ديريكتومون يعني فوق الخشب. خديت هاد القريعات اللي غنستعمل العطريه. كنت بغيت ناخذ واحد القريعات اخرين، كنعرفهم عند ايكيا، هكا فيهم تقيبات يعني كتكب من ماشي بحال هادو غتحتاج المعلقه، ولكن ما لقيتهمش كما قلت لكم في هاد ايكيا. صراحه كانت صغيره ما فيهاش بزاف ديال الحوايج. خديت هادو، خديت هاد الطبسيل. الطبسيل كنت بغيت منه 4، جوج في الغوز وجوج في الكري، ولكن حتى هو لقيت غير هاد الغوز اللي بقى عندهم دونك خديته. خديت هاد البلاطو، ما لقيت حتى بلاطو هنا في الدار، لقيت غير واحد ديال الخشب يعني ماشي براتيك باش نستعملو كل نهار. خديت هادو باش كنسدو لي ساشي. دابا ما عنديش يعني القراعي فاش ندير هادشي اللي كنتقدا ديال الكوزينه، دونك خديت هادوك باش ينفعوني بعدا في هاد الاول. خديت هاد لي ساشي ديال الكونجيلاتور، صراحه كيعجبوني، كانوا في ايكيا ديال المغرب. واحد الوقيته حبسوهم، كنت كناخذهم بزاف، وواحد الوقيته حبسوهم ملي كان جا داك حبسوا يعني الميكا، كانوا حبسوهم. هنا لقيتهم خديتهم. خديت هاد الفوي اولا هاد الضراب اليدوي، وخديت هاد سباتول هكذا لي كريب البغرير، هادي ديال البيتزا، قطعه ديال البيتزا. ويمكن ناخذ الحويجات اللي مهمين ان نستعملهم في الدار واللي ما لقيتهمش. خديت هادو الدوش ديال الصابون وهكذا ديال لي بروسادون. خديت هاد لي طابي حتى هما على حساب الحمام، وخديتهم بنفس اللون. فخديت جوج. بالنسبه للاثمنه دخلوا السيت ديالهم غتلقاو الاثمنه ديال كل حاجه. خديت هادو حتى هما ديال هكذا نديرهم تحت طاجين تحت شي حاجه سخونه، فكيمشيو جوج. وكنت بغيت حتى الكون باش نهزو، هذا ما لقيتهاش، وحتى من بعد ملي درت لا كوموند نسيتها. وخديت هاد لي فاز هكا صغيورين حتى هما بغيت نديرهم في الحمام. بغي من بعد يعني حيت ما لقيتش هاد كما قلت لكم هاد ايكيا، واحد ايكيا صغيره ما كتبردش القلب. راه كانت ديال المغرب مع كانت كبيره بزاف، بليتو مع وحده اللي كاينه في المغرب كامل. وكنت يعني كتمشي كتلقى كلشي. هادي هنا كاين بزاف، ولكن اللي كانت قريبه ليا ومشيت ليها هي هادي، ولكن صغيره وما فيهاش بزاف ديال الحاجات. هنا بغيت ندير واحد داك الورد، بحال الورد يابس كيعطي الريحه، بغيت نديرو فيهم. دونك ما لقيتوش، من بعد غتشوفوا معايا. خديته في لا كوموند اللي دوزت في السيت. وخديت هاد لي بواط بلاستيك. خديت هادو ديال الزاج ديال الفران، ممكن ندخلهم فران ديال لي غراتان. كانت عندي في المغرب صراحه زوينين وعمليين بزاف. ممكن ديروا فيهم لي صوص وتقدموهم، ولا الزيتون ولا الكونفيتور مع العسل، يعني عمليين بزاف. وممكن حتى ديروا فيهم هكا غراتان فرديين، والاخر الكبير ديروا فيه حتى هو هكا غراتان الا بغيتوه كبير، وطيبوهم في الفرن كيدخلوا الفران. فصراحه زوين بزاف. وهنا صافي غسلت هاد القريعات ونشفهم مزيان باش ندير فيهم العطريه اللي كنت شفتو معايا، كانت غير في بلاستيك اللي جبت معايا من المغرب. من بعد هادو هكذا بما ناخذ شي حاجه ديال العطريه.
صراحة حتى هاد القريعات كنت خديت منهم بزاف في المغرب حتى هما زوينين، يعني هكذا كينفعوا تعمروهم سواء هكا بالعطرية او لا الا بغيتو هكذا ديروا فيهم. انا في المغرب كنت كندير فيهم الزعتر مثلا، الزعتر اللي كندير في بيتزا، يعني كنطحنو كيكون رقيق وكنديرو فيه، كندير الزنجلان البياض، الخشخاش، يعني هاد الحويجات اللي كنستعملهم هكا تتكون كميه ديالهم قليله وكنستعملهم مره كنديرهم فيه. كنت دايره فيهم مثلا هكا زريعه الكتان اولا دوك الزرارع اللي كنديروا الخبز، مهم عمليين بزاف. وكما شفتوا هكذا حتى في العطريه فغادي نعمرهم كلهم بالعطريه. غير هادو ضروري ملي تبغيو يعني تخدموها ولا تستعملوا هاد العطريه ضروري معلقه يعني باش تهزوا بها، على عكس الاخرين اللي كيكون فيهم ديك الراس ديالهم صغير اولا كيكونوا عندهم جوج جهات، يا اما جهه فيها كتقيبات باش ديروا غير شويه اولا جهه اخرى كيكون يعني كتخرج غير شويه ديال العطريه. هادوك عمليين اكثر يعني لانك تهزوا القرعه وتكبوا. بالنسبه للثمن فراه بحال الثمن ديال المغرب صراحه. انا ايكيا هنا فاش شفت لي بري يعني ما كاينش فرق فشي حوايج، ما كاينش فرق بزاف، يعني ما كاينش فرق بينهم وبين المغرب، يعني كاين نفس الثمن. يمكن داكشي الكبير يعني هكا لي مبل الكبار ولا شي حاجه كبيره هي اللي كيكون فيها الفرق في الثمن، يعني كتلقى هنا انه نقص في الثمن على المغرب. اما هاد الحويجات الصغار فالثمن بحال بحال. وهنا كانت وصلت لا كوموند اللي دوزت صراحه ما كيتعطلوش بزاف، يمكن 3 ايام او 4 ايام كانوا جابوها. دوزت لا كوموند عاد شحال من حاجه اخرى كنت باغيه ما كومونديتهاش نسيت، بحال الكون اللي كنت قلت لكم في الاول نسيت انني ما دوزتوش في لا كوموند. وكنت بغيت ندوز حتى القراعي دوك الصغيورين ديال العطريه كنت شفت عندهم شي وحدين، ومهم في الاخير ترددت بقيت كنقول ناخذهم ما ناخذهمش لانه قلت زعما ناخذ شي وحدين اللي يعجبوني بزاف، هذوك واخا هكاك ما عجبونيش بزاف. دونك غادي نشارك معكم دابا هنا اشنو خديت. فهنا كنت خديت الطباس اللي كنت قلت لكم في الاول، كنت بغيت جوج غوز وجوج كري، فكنت زدت واحد غوز وكنت كومونديت جوج كري. وهنا كانت المفاجاه مع اول حاجه غادي نجبدها. مرة ما صورتش لكم هذا المقطع مزيان، فلقيت هذا القريمه كان داروه من الفوق لقيته مهرس، يعني مقسوم على زوج كما كتشوفوا دابا في الصوره هكذا لقيته مقسوم على زوج. مهم من بعد اتصلت بهم وما يعني ما عندهمش مشكل، دونك تواصلت معاهم قالوا لي تجيبيه للمغازان تبدليه. فهنا صراحه ما نصحكمش تكومونديو الحاجه اللي كتهرس، فانا كنت شفت شحال من حاجه عجباتني في ايكيا ديال هكا ديال الطباسل وهاد الحويجات، وسبحان الله فكرت قلت يقدروا ما يوصلوش يتكرفسوا ولا يتهرسوا، وقلت غندوز غير الكوموند ديال هادو كنت بغيتهم محتاجاهم و وهما رخاص يعني ما كانوش غاليين بزاف، يعني الطبسيل واقيلا كيدير 2 اورو شي حاجه. فقلت غادي ندوز هاد لاكوموند وسبحان الله كان وصل واحد مارس، لانه جاني بيزار انهم داروه من الفوق، يعني جا من الفوق يعني اي حاجه يعني في الترونسبور ضروري غيحطوا عليهم شي كرتونه ولا شي حاجه، يعني ما دارهمش في الوسط ما مغلفينهمش بشي حاجه باش ما يتهرسوش. صراحه ما عجبنيش كيفاش حاطينه. باغ كونطخ كرتونه اخرى كنت كوموندي دي طابي ديال الحمام ودايرينهم في كرتونه اخرى بوحدهم وكاتبين عليهم فراجيل وانا كنت كنقول راه زعما هاد الكرتونه اللي فيها اللي مكتوبه فيها فراجيل هي اللي فيها هادشي اللي كيتهرس، ساعه هو العكس. المهم علينا المهم هو انهم يعني ماشي مشكل انكم يعني الحاجه كتهرست راه كترجعوها عليهم. اذا غادي نكملو خديت هاد لونتيرن هادي خديتها كما كتشوفوا اللون غوز، وهاد اللون صراحه جديد يعني ما كانش من شحال هادي من الاول. كاين في البياض كاين في النوار كاين في بحال الحديد بحال الزنك، يعني اللون ديال الزنك. خديت انا هاد الغوز وخديت هاد الكيسان صراحه كيعجبوني بزاف. الاتاي هكا حتى القهوه استعمال اليومي. آم، كانوا حتى هما كانوا عندي في المغرب صراحه الشكل ديالهم زوين هذوك الكيسان تقليديين ديال المغرب. فكما كتشوفوا في الفوق هذا هو الشكل ديالهم.
وخديت هاد المقيله هكا ماشي كبيره وماشي صغيره، موين هكا خصوصا البيض هكا في الفطور ديال الصباح. خديت هاد البلونش، فما خديتهاش صراحه للتقطاع باش نقطع عليها، خديتها هكا الا بغيت نحط فيها شي حاجه، ولا بحال كنديرها على شكل بلاطو، ان شاء الله ملي تقدم عاد نرجع للتقطاع. حيت عندي وحدين اخرين لقيتهم هنا في الدار واخا قدام شويه ما باقيين مزيانين ديال التقطاع. خديت هادي بورت سيرفيت، حتى هي زوينه، لقيتها بالغوص لانه يعني اللي كنت كنشوف في المغرب واللي عندي انا في المغرب بالبيض، لقيتها انا بالغوص، داكشي باش خديتها مع لونتيرن باش يمشيو بجوج. خديت هاد لي سيت دو طابل، خديت 4 صراحه زوينين وقاصحين يعني غلاط، والثمن ديالهم ما كانش غالي بزاف كما قلت لكم. لي بري كاملين رجعوا لو سيت تلقاهم. خديت هاد لاناب حتى هو غزال يعني عملي، واللون ديالو بيض وفيه واحد لي موتيف ما تيبانوش بزاف، واحد لي موتيف فيه يعني ماشي ما كيجيش سامبل، كيجيو فيه واحد لي موتيف. والثمن ديالو حتى هو كان صراحه كان رخيص بزاف، يعني بارابور ديال الاثمنه ديال لي نابلي في ايكيا. خديت هادو سيرفيت، وخديت هذا اللي قلت لكم في الاول انني كنت بغيتو ما لقيتوش، كومونديتو. خديت هاد لي بو، خديتهم على حساب الحمام ديال الدراري هكذا باش يديروا فيه حتى هما لي بروسادون ديالهم ولي دونتيفريس. وهذا كاس ديال البلاستيك باش هكا ملي يبغوسيو لي دون كيبغيو كاس، كل ساعه مهبط ليا كاس من الكوزينه كنخافهم يهرسوه. هذه حتى هي ديال الصابون. وخديت هادو حتى هما دي سيرفيت، انا راه كيحمقوني هاد لي سيرفيت كنبقى غير نشري منهم. وخديت هاد الفويطات حتى هما للحمام. وغادي نشوفوا دابا الكرتونه الثانيه كما قلت لكم انتما، كرتونه مكتوبه فيها فراجيل. ومني كتحلو كتلقاو لي طابي، يعني طابي عاديين ديال الحمام. باغ كونطخ كانوا هادشي هاد فراجيل يديروها هادشي فراجيل مدورينها في جميع الجهات. هاد فراجيل كانوا يديروها في الطباصل اللي هرسوا اللي هرسوا واحد منهم. فيها جوج ديال لي طابي كنت خديتهم على حساب الحمام، وكما شفتوا يعني الفوطات اللي كنت خديت راه بحال اللون ديال الطابي هكا باش يجيو متناسقين في الحمام. ممكن هادشي هو اللي شريت اولا كومونديت في لو سيت ديالهم. هنا غادي نشارك معكم يعني هاد لاناب اللي خديت باش تشوفوها، صراحه كبيره وقيله كدير يعني بقيت عاقله على الثمن، المهم 6 اورو ولا 6 وشي حاجه. شفتوا ما عرفتش كيبان لكم هذوك لي لوزونج اولا دوك لي موتيف ديالها، غنحاول نقرب لكم الكاميرا باش تشوفوهم قراب. صراحه زوين بزاف واللون ديالو بيض، يعني حتى من بعد كنت استعملته وصبنته يعني من ورا ما صورت هاد فاش شريتهم كنت استعملته وصبنته. صراحه حتى في التصبين وفي كل شيء كيخرج يعني كيبقى زوين بزاف، يعني من بعد التصبين كيبقى هو اللون ديالو بيض. وهادو لونتيرن اللي خديت غادي ندير فيها الشميعه، وغادي ندير البابي او لي سيرفيات نديرو في هاد البورت سيرفيات. هنا يعني شويه الظلام لانه الشمس ضاربه بزاف، دونك ما رديتش البال مع الشمس. وهادو لي فاز اللي كنت خديت في الاول وغادي نعمرهم دابا هاد لي فلور ساشي اللي كيعطيو الريحه. كما قلت لكم خديتهم على حساب الحمام هكذا باش تبقى الريحه عاطيه في الحمام. المهم مشيت على حساب يعني الحويجات اللي ماشي غاليين بزاف، وعلى حساب فهمتي الدار، يعني انا ما بغاش نشري بزاف ديال الديكوراسيون ديال انه كما قلت لكم في الاول اولا في الفيديو اللي شاركت معكم مباشر، ما عرفتش شحال غنبقى فيها. راكم عارفين هكا الدار ديال الكرا دو بليس موبلي، يعني فيها ديجا فراش ما يمكنش. يعني الا بغيتي دير ديكوراسيون اللي بغيت انا مثلا خصني نبدل هذا الفراش عاد نمشي دونك كنزيد غير هكا حويجه. وهادو لي سيت دو طابل كما كتشوفوا صراحه عجبوني بزاف، يعني شكلهم وحتى لا ماتيير ديالهم زوينه، وكان الثمن ديالهم ما كانش غالي.
فهادو كانوا المشتريات ديالي اللي تشاركت معكم واللي خديت من ايكيا. نتمنى يعني تكون هكا فكره، خديتو فكره من حويجات، المهم يكون استفدتوا شي حاجه من الفيديو. هذا هو المهم في هاد لا فيديو، انكم تستافدوا منه شي حاجه. وطبعا ما تنسونيش من التعليق ديالكم، تخليو لي الاراء ديالكم، وايضا تزوروا المزيد من الوصفات، تزوروا الموقع اللي هو www.cuisineomnidal.ma. وما تنساوش تنضموا صفحتي على الفيسبوك اللي هي شيوات اومنيدال سواء بالعربيه ولا فرنسيه. ايضا متابعتي على حسابي بالانستغرام اللي كنشارك معكم كل نهار يعني صور ومقاطع فيديوهات وبزاف ديال الحوايج يعني حتى هما، او ايضا وصفات هكا سريعه. فالانستغرام ديالي هو كويزين اومنيدال. والى فيديو اخر ان شاء الله، دمتم في رعايه الله.